وسهلا بكم متابعينا الكرام مرة أخرى مع فيديو جديد وحلقة جديدة ومختلفة مع حسن النجار. النهارده فيديو يا شباب هنتعرف ونشرح طريقة المنشار الطاولة أو التيبل سيو. طبعا ناس كتير طلبت مني الطريقة كاملة. طبعا اللي عمل اللي معايا المنشار ده النجم سيد فتحي، طبعا كل الشكر والتقدير ليه. فكرته وتنفيذه وانا ساعدت معاه وعملناها سوا. تعالوا نتفرج كده على مميزاتها الاول وبعدين هنشرح طريقتها من البدايه للنهايه. اول حاجه عايز اعرض لحضراتكم معانا هنا النهارده ال 45. دلوقتي هنا انا قلبت ال 45 دلوقتي وهنتفرج على القطعيه وهقول لكم بعض المميزات ونشوف الشرح في النهايه. عملت 45 ألف الألف اهي، شايفين 45 بتاعتها تحفة ازاي؟ طبعا من اهم المميزات بقى الموتور اللي احنا ركبنا موتور ديسك مبطط. طبعا حلاوته ان هنا لما عملنا الموتور الديسك عشان هو مبينه كمان مبطط، فطلع السلاح لحد كام؟ يقدر السلاح يقطع لحد 8 سم. اهو يا شباب، قرب الكاميرا كده اهو لحد 8 سم. يلا كملوا الفيديو للنهايه عشان تشوفوا الطريقه كامله ان شاء الله، وشكر خاص للنجم سيد فتحي. اول حاجه يا شباب احنا جبنا الديسك طبعا كان قديم وفي بعض المشاكل، بس الموتور بتاعه تحفه، فاحنا استغلينا وخدنا الموتور وعملنا اعاده التدوير. طبعا كان احسن موتور نستخدمه هو موتور الديسك. ليه؟ لان هو كمان مبينه وكمان 1800 واط، يعني مقارب للاتنين حصان، فده كان هيستحمل معانا وعزم 10/10. جبنا الموتور، وكمان حلاوه ان موتور الديسك ان هو مؤهل ان كمان ان هو مبطط يقدر يدينا اعلى اقصى ارتفاع. يعني هو هنا هنحط سلاح 12 بوصه هيدينا قطعيه 8 سم، فده كويس جدا اهو 1800 واط، وده مبينه مش الصواني اليدوي، لان الصواني اليدوي يا جماعه ما بتستحملش معانا. هنا طبعا ده برضو اختراع سيد فتحي صديقي نجم النجاره، ده انا بعتبره نجم النجاره. هو هنا حتى عامل شنيور متقاب، تمام، ده عامله بطريقته برضو، مستخدم ميكانيزم كله خشب في خشب. هو بيحب يصنع كل حاجه من الخشب ما شاء الله عليه، انا اتعلمت منه كتير والله. هنا هو شاري ريشه بتعمل دايره، وكمان تقدر تتحكم في الريشه دي مثلا تخلي دايره مثلا 8 سم 10 سم 9 سم. عجبتني جدا الريشه دي والله. فزي ما حضراتكم شايفين احنا هنا كنا محتاجين نفتح دايره عشان ندخل فيها وش الموتور، عشان احنا عايزين وش الموتور يتثبت على
قطعه خشب كونتر طبقات. ده كونتر طبقات 18 مللي، ده كان احسن خشب استخدمناه عشان ده جامد وقوي ونقدر نعمل فيه اللي احنا عايزينه بالظبط. اهو يا شباب شايفين ده وش اللي كان راكب على الموتور، عايزين نثبت الوش ده في قطعة الخشب دي عشان نقدر نثبت منها الموتور بتاعنا في الميكانيزم الخشب اللي احنا نعمله. ودي بونت غسيل، ده راوتر برضو صاحبي برضو مثبت الراوتر ده في ترابيزة. تمام. وهنعمل دلوقتي فرمة، عملنا فرمة خلاص بالفعل اهي بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. طبعا احنا فتحنا الفتحه اللي في النص دي اللي عامله زي حرف اليو على فتحه الموتور بتاع الديسك بالظبط، وعملنا الشكل اللي هو شبه مثلث ده عشان ده الشكل اللي احنا هنقدر نرفع منه الموتور وننزله. يعني ده هيكون وحده الرفع، ده قطعه الخشب اللي هيتثبت عليها الموتور. طبعا احنا محتاجين 3 طبقات من قطعه الخشب دي، يعني احنا قطعنا دي اول قطعه وهنعمل قطعتين كمان هتشوفوا دلوقتي. هنا طبعا لما عملنا الفارما MDF وبعد كده ثبتناها على الكونتر الطبقات وبدأنا نغسل على بنطة الغسيل بالشكل ده كده عشان نعمل الكيرفات اللي حوالين داير الشبه مثلث اللي احنا عاملينه ده. اهو زي ما حضراتكم شايفين احنا ثبتنا واحدة ثم التانية عليها بالغيرة وقطعنا الحتة المثلث اللي تحت دي عشان خاطر هي دي اللي هتكون اللي هنثبت فيها الميكانيزم او وحدة الرفع اللي هترفع الموتور وتنزله. تابعوا معايا للنهاية يا شباب، وادام وصلت لهذا الجزء من الفيديو يبقى نستحق منك لايك وتعليق وشير عشان يوصل المحتوى ده للمستفيدين والمهتمين بهذا المحتوى. ادي هي عملنا الفجوة اللي ما بين ال3 قطع، عشان شايفين القطعة اللي على الشمال الصغيرة دي، وادي القطعة اللي بيثبتها سيد فتحي. الحتة دي اللي هيدخل فيها الفتيل بتاع وحدة الرفع. احنا هنا طبعا بدل ما نحفر، الشيخ سيد قال بدل ما نحفر في خشبة ونحط منها التيش، لا نبدأ نعمل 3 قطع بحيث ان احنا كأننا حفرنا عشان يبقى المفحار طالع 100 100 وزي الفل. اهو زي ما حضراتكم شايفين دي القطعة اللي هتبقى مسؤولة ومتحكمة عن رفع الموتور وتنزيله، وده مكان التيش اللي احنا هندخله. والشيخ سيد كده بيجرب اهو بيشوفها المسمار داخل وطالع زي الفل ومرتاح ولا لا. وادي القطعه دي انا مسكتها اهي عشان اوريها لكم. دي القطعه دي هتدخل هنا ما بين الحته الفجوه اللي احنا عاملينها دي، وهنحط فوق اكس. طبعا الشيخ سيد قال احسن اكس نحطه للقطعه دي توصل ما بين فوق وتحت. جبنا المقبض الماسوره وقطعنا من قطعه المقبض الماسوره قطعه عشان نقدر نحطها جوه. تعالوا بقى هنا اديكم نبذه كده بعد ما قفلناها، لان للاسف قفلناها وما لحقناش نصور الجزء ده. ادي اهي بعد ما قفلناها، ده التيش اللي دخل في قطعه الخشب اللي احنا كنا عاملينها. تمام. مع ثبتناها في القطعه المنفصله ما بين قطعه اللي ماسكه الموتور والقطعه اللي فيها التيش. وده مسمار نهايه. وببدا، وهنا عملنا مفحار يمين وشمال عشان نركب فيها قطعتين عجل رمان بلي، وعملنا مفحار في الجنبين اليمين والشمال عشان خاطر القطعة تمشي برمان بلي رايح جاي ومرتاحة. وده التيش المسؤول المتحكم لرفع ونزل وتنزيل الايه الصينية. اهي الفجوتين ديت اللي انا شاورت عليها بصباعي، هنا عملنا مفحار وحطينا فيه الرمان البلي. معلش انا نسيت اصور الجزء ده والله، بس يعني ان شاء الله هي مفهومة للناس الصناعية المحترفين. ودي قطعة خشب الأخيرة دي قفلت بيها عشان المصمولة. اهي شايفين المجرى اللي احنا عاملينها دي مجرى هيمشي فيها عجل يمين وشمال. اهو يا شباب، يا رب تكون واضحة معاكم. شايفين القطعة المثلثة دي هي اللي ماسكة الموتور اهي. الموتور اهو احنا مثبتينه بالقطعة الخشب اللي احنا ثبتناها في الأول وربطتها ب4 مسامير اهو. اظن القطعة دي مش محتاجة ان احنا كنا نصورها، دي سهلة جدا. قطعة الموتور ربطناها في قطعة الخشب وثبتناها في ال3 قطع اللي انا قلت لكم عليها.
وبعد كده عملنا علبه صغيره زي ما حضراتكم شايفين. العلبه الصغيره دي هي اللي جواها وحده الميكانيزم، وعملت هنا علام لفك الصينيه عشان ابقى عارف اتجاه الصينيه بفكها ازاي وبربطها ازاي. دي كده وحده الرفع. يا رب تكون مفهومه يا جماعه، واي استفسار اكتبوا لي في الكومنتات. ودي الصامولتين دول مهمين جدا ان انا اربط صامولتين بالشكل ده كده عشان الفتيل ما يخرجش معايا بره قوي ويدخل بره قوي، ان هو يكون متحرك في نفس المكان. اهو شايفين واحنا بنرفع مش هتبان قوي. هنا بقى يا شباب اهو الشيخ سيد جبنا المقبض 30 سم وفكينا الحتتين الصغيرين عشان نقدر نقطع منه بقى براحتنا، وعملناه زي اكس زي ما حضراتكم شايفين. اهو ده الاكس اهو اللي هنبدا نحمل عليه القطعه دي عشان هتمسك في العلبه دي بقى. دي ايه الاكس ده اللي هيبقى ماسكين بس من الحته دي عشان خاطر الايه التيش هيبتدي يرفع القطعه المثلثه وينزلها على الاكس دوت. دي بقى قطعتين عملناهم زي ذكر وانتهي كده زي ما حضراتكم شايفين، نص دايره ونص دايره. هنا ده الذكر ده، ودي النتايه اللي انا ماسكها في ايديا اهي، بحيث هي دي الحركه اللي هتعمل ال 45 ديت. رحت عملتها على مكنه CNC عشان تطلع بروفيشنال زي ما حضراتكم شايفين اهي. وهنا برضو الناحيه الثانيه اهي عشان هي ده الميكانيزم اللي هيشتغل عليه نظام ال 45 اهو. شايفين بيتحرك ازاي؟ طبعا ثبتنا الجزء ده في العلبه الكبيره المربعه اهي. ادي العلبه الكبيره المربعه اهو زي ما حضراتكم شايفين اهو. ادي العلبه الصغيره دي اللي هي فيها الموتور، وادي العلبه الكبيره اللي فيها القطعتين بتوع ال 45 عشان هي تبدا تتحرك 45 كده زي ما حضراتكم شايفين. انا بهزها بايديا اهو. تعالوا نشوف بقى هنخلي ال 45 دي تطلع وتنزل ازاي، يعني هنركب التيش ازاي. اهو جبنا هنا الاول الايه رمانه بلي قلاب. دي مش بايظه، دي اسمها رمانه بلي قلاب. بتشتريها كده من عند بتاع رمان البلي، بتقول له انا عايز بليه قلاب واي مقاس بقى. احنا هنا مثلا هنا ما لقيناش الا المقاس الكبير ده، قمنا اشتريناه وفحرنا له في قطعه الكونتر بالشكل دوت. وطبعا اهي وادي دي القطعه قطعه مربعه اهيت، وقطعناها حته من جوه كده زي حرف يو، وحطينا فيها الصاموله، وخلينا التيش يمر ما بين القطعه ديت عشان يربط. وادي مسمار دوت هنثبته فيه اهو. ده التيش اهوت. هنثبت المسمار ده في جسم الايه الوحده العلبه الصغيره بقى الرفيعه دي اهو. ثبتناها اهي. ادي عملنا مفحر بالبنطه. هنبدا نربطها بالمسمار اللي هو الشوكه. يعني هنحط الصاموله الشوكه دلوقتي اهو. هندق الصاموله الشوكه اهي اهو. شايفين ادي التيشه اهوت، وادي قطعه الخشب اللي فيها الصاموله، وهي دي الوحده اللي هتبقى مسؤوله عن رفع العلبه على قطعيه 45 اهو. احنا بس بنخوش كده للايه للصاموله الشوكه اهو. هنحط بقى الصاموله الشوكه، او في ناس بتسميها الصاموله الدوده اهي. الشيخ سيد اهو تسلم ايده بيدقها اهيت. وادي المسمار الايه اللي هيربط في الصاموله الشوكه دي، وهو ده كده هيبقى وحده الرفع الى قطعيه 45. ادي المسمار اهو هنربطه اهوت بالدريل. تسلم ايدك يا شيخ سيد يا نجم مصر، والله فكره يا جماعه جميله جدا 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 اهو. يا شباب احنا كده ربطنا اهو الصاموله اهي، وادي التيش اهو. هنا طبعا عشان زي ما شرحت لحضراتكم ان البليه واسعه، فقطعنا قطعتين خشب صغيرين مدورين وربطناهم على وش البليه من جوه عشان ناخد الحركه بتاعه الزاويه ال 45 دي اللي هي
عشان في ميل. فطبعا حلاوه الميل ده اللي عامله لنا البليه القلاب الاختراع الساحر ده، عشان نقدر نلف الحاجه 45 طالع ونازل. هنا بقى انا بجمع الزاويه الترابيزه، دول رجول الترابيزه طبعا عملتهم نقر ولسان، دي حاجه بسيطه جدا يعني، مش محتاجه ايه، مش محتاجه فن. عملتها انا 120 في 120. ودول الرجول عملتهم من 2 يعني 4 سنتي ونص في 7 سنتي. انت ممكن تقدر تعملهم 7 في 7، 10 في 10، اللي يعجبك، بس انا بحب دايما اعمل الحاجه بسيطه. يا شباب ده النقر واللسان. احنا طبعا شرحنا موضوع النقر واللسان دوت كتير جدا في فيديوهات كتير، مفيش داعي للاعاده. طبعا اهم حاجه الغيره. اهو يا شباب انا بجمع كده ايه الشاسيه بالغيره. طبعا الغيره البنته طبعا اهم حاجه، بيبقى جامد جدا ويمسك حديد. اهو يا شباب بيبقى الرجولة اهي، دي اول رجل ودي تاني رجل اهيت. وبعد كده بحط يعني دولت الاربع رجول اهو. طبعا دي الارضيه هنا انا استخدمت ايه، استخدمت لوح MDF عليه قشره فورمايكا، عشان خاطر سهوله الحركه في لما اجي ابدا اشق حاجه على الصينيه، يبقى ايه ناعمه تحت مني كده، تحت الخشبه اقدر ازقها بسهوله. هنا انا كنت بوضح لكم هنا طريقه انا هنا بوضح لكم بقى ايه. حطيت طبعا قطعت اللوح على عند مقطع، تمام. ودي كانت اخر مره بقى هروح لمقطع تاني، لان انا خلاص بقى عندي مقطع احترافي الحمد لله اقدر اقطع عليه زي ما انا عايز. هنا انا بحط الرجول على نهايه القطعه 120 في 120 عشان ابدا اخدش المراين اللي حوالين داير. هنا بقى قطعت اهي وختشت، هنا بقى هنعمل الايه، المراين الطويله. اهو يا شباب ببدا اغري بقى كده بالشكل ده كده. وهبدا بقى ارشق كده الايه، الاربع جناب كده اهوت. اهو يا شباب وابدا بقى احط الايه. انا طبعا جمعت مربع ثم مربع ثم الايه الاربع مراين اللي في النص دولت، يعني المربعين دولت جمعتهم الاول ونشفوا زي الفل. بعد كده جمعت الاربع مراين التانيين دولت. اهو يا شباب هنا جمعناهم بقى. واهم حاجه تبقى معاك حته سفنجه وتمسح بيها الغيره على طول. وهبدا بقى اثبت القرصه. ثبت القرصه بقى هنا ايه، مش من فوق عشان خاطر شكل المسامير مبيبقاش وحش فوق، ثبتها من تحت. بقيت احفر من تحت بالبنطه 3 مللي واحط مسامير 7 سنتي او 8 سنتي او 10 سنتي كمان تقريبا. اهو جبت الشاسيه بقى كده وحطيته هنا اهوت كده اهوت. وبدات اثبت بقى ايه من فوق من تحت كده اهوت بالبنطه 3 مللي. اهو يا شباب بعد بقى ما ثبتها بالشكل ده كده، جبت بقى الوحده المربعه بقى اللي فيها الصينيه. واهم حاجه عملت الدوائر دي. طبعا انا قدمت فيديو قبل كده موضوع شرح الدوائر دي سهل قوي يعني على الراوتر الصغير. وهنا زي ما شرحت لحضراتكم دي اللي على الجنب دوت ده وحده الرفع ال45. اهي يا شباب قربتها. طبعا انا جايب تيش ايه القطر بتاعه 17 مفتاح 17.
وصامولة 17 عشان يبقى تيش ايه جامد وماسك نفسه. هنا تمام اهو، جربت الدايرة ايه زي الفل شغالة 100 وهحط الدايرة التانية برضو اهو. بس هنا عايز اوضح لحضراتكم الدايرة وهي بتقلب 45 اهو. لما انا بحرك كده بص بتقلب 45 ازاي جوه بمنتهى السهولة. ولا بقى موتور وسير ولا الشغل ده خالص، ولا الصينية اليدوي اللي بتتحرق ديت. احنا جربناها على فكرة اتحرقت مننا اتنين اهو يا شباب. بعد بقى ما قفلت الدايرة التانية والصندوق، قمت رابط الصندوق في الترابيزة بتاعتنا. وهنا ايه ببدأ ارفع بقى عشان خاطر الصينية تفتح لنفسها في الترابيزة اهو يا شباب. ببدأ بقى ارفع عشان الصينية تفتح لنفسها في الترابيزة. وده كان فيديو النهارده، يا رب تكونوا استفدتوا. واي استفسار واي تعليق اكتبوا لي في الكومنت وانا هجاوب عليكم عينيا حاضر. كان الله في عون العبد ما دام العبد في عون اخيه. لو طولت عليكم سامحوني، ولو فدتكم يا ريت تدعوا لي، واشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.